شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليمًا كثيرا. ثم ما بعد، أيها الأحبة، حياكم الله في هذه الليلة من ليالي شهر ذي القعدة المحرم، وهو من الأشهر الحرم التي فيها أيام الحج أعظم أيام الله عز وجل. أيها الأحبة، جعل الله عز وجل الحج آخر العام، فنحن نبدأ بداية العام بمحرم، ومحرم شهر حرام، ونختم بذي الحجة، وذو الحجة شهر ماذا؟ حرام. فبداية السنة بشهر حرام ونهايتها بشهر حرام. وقد سمى الله الأشهر الحرم بالدين القيم، فقال الله تعالى: إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها 4 حرم. ماذا قال بعد منها 4 حرم؟ ذلك الدين القيم. هذا هو الدين القيم، فهي دين الله عز وجل. بدأنا بالسنة بشهر حرام ونختم بشهر حرام، وخلال السنة العبادات تتنوع، وخاصة الصلاة. ثم في الشهر 9 صيام رمضان، وفي الشهر 12 نختم السنة بالحج. هذه فائدة. الفائدة الثانية: لكل عبادة مدرك. كلمة مدرك يعني مقصد، لكن المقاصد قد تكون واسعة والمدارك أضيق. لكل عبادة مدرك، فمدرك الصلاة الأفعال. ولذلك أنت لو نظرت إلى كتب الفقه ستجد أن الأفعال تأخذ المساحة الواسعة في باب الصلاة، بل أن الخطأ في الفعل ليس كالخطأ في القول. فأركان الصلاة أغلبها أفعال، بينما واجبات الصلاة أقوال، مما يدل على أن المدرك الذي عليه الصلاة هو ماذا؟ هو أفعال الصلاة. وأحكام الصلاة تنبني على أفعالها من قيام وركوع ورفع وسجود وجلوس ونحوه، وسلام ونحوه. أما الزكاة الركن الثاني من أركان الإسلام، فالمدرك أو المقصد الشرعي فيها المال، ولذلك وجب المال على الصغير والمجنون، لأن المدار ليس على شخص المزكي، إنما على حقيقة التزكية وهي حاصلة في المال. فكان المدرك الذي عليه الزكاة المال. مدرك الصيام الزمان، مدرك الصيام الزمان. ولذلك تجد أن الأحكام التي تتعلق بالصيام تتعلق بالزمن، نهاره صيام وليله قيام، هذا رمضان. والمدرك الذي عليه الحج، من يقول؟ لا، واحد. أنت أبو خالد؟ لا، أبغى حاجة واحدة. أنت المكان. ما اللي قال المكان؟ ما اللي قال المكان؟ أنت المكان. ولذلك تجد أن الأحكام الشرعية تتعلق بالمكان، ألا وهو مكة والبيت الحرام. بقي المقدمة والأساس، ألا وهو التوحيد. فالتوحيد شهادة لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله، هذا هو الركن الأول من أركان الإسلام. الركن الأول من أركان الإسلام هو ليش؟ التوحيد، شهادة لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله.
ومدركها القلب، مدركها ومدارها القلب. فالمقياس الحقيقي أو الضابط الحقيقي للتوحيد هو جوانب القلبية، والباقي توابع. هذا يبين لك أن الأحكام الموجودة في الحج إذا تعارض فيها المكان مع الزمان نرجح ماذا؟ المكان، دائما المكان مقدم. ولذلك تجد في الأحكام الشرعية المتعلقة بالحج يوسع دائرة الزمان ويضيق المكان. فلو واحد وقف على بعد 10 سنتي من عرفات لا حج له، لأن المدار على المكان. لو رمى الجمرة فلم تسقط في الحوض أيضا عليه دم. لماذا؟ لأنه لم يرمي الجمرة. فتجد أن الأحكام تنصب على المكان. والعجيب، وهذه المسألة التي تليها، أن الحج أكمل العبادات. طبعا لما تنظر في أركان الإسلام الخمسة، شهادة لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله، وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وصوم رمضان وحج البيت، يأتي في ذهنك أن الحج أقل أركان الإسلام. طبعا كلها عظيمة، لكن أقلها الحج. هذا يأتي في أذهاننا بدلالة أن التوحيد على طول، الصلاة كل يوم، فهذه يدلك على الصلاة أعظم، الصيام في السنة مرة، الزكاة بحسب المال. قد يأتي بعضنا يمكن ما عمره يزكي، يموت ما قد زكى، ما عنده فلوس، فيبقى من؟ الحج في العمر مرة واحدة. فدل على أن الأركان الإسلام الأخرى أعظم من الحج. أنا ما عندي مشكلة في هذه النقطة، لكني أنبه على شيء آخر، أن الحج هو أكمل أركان الإسلام. أكمل، ما قلت أعظم، أكمل. طيب ليش أكمل؟ لأن الخمسة التي ذكرناها يشملها الحج. فكون الحج عبادة قلبية لا يختلف فيها أحد. نجد قلوبنا وأرواحنا تتشوق إلى البيت الحرام، فإذا كان أحدنا في الحج وجد الإيمان والتوحيد يصل إلى منتهى. ثم هناك الصلاة فيها مدركها الأفعال، والحج مقامه على الأفعال. الزكاة مبناها على المال، والحج مبناه على المال. الصيام مبناه على الزمان، والحج مبناه على الزمان. ثم زاد الحج مبناه على المكان. فدل على أن الحج أخذ الكمال في الأخير. طيب لماذا قلت أكمل؟ لأن الله عز وجل لما نزلت آية اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا، نزلت في عرفة، فقال أكملت لكم دينكم. فكمال الدين حصل بالحج، فيدل على أن الحج أكمل العبادات. طبعا الصلاة أفضل من الحج، ما عندنا شك في هذا، والصيام وهكذا، لكن ككمال كله موجود في ماذا؟ في الحج. من الفوائد أيضا قلت لكم قبل قليل أن ختام السنة فيه عبادتان عظيمتان بينهما من التشابه الكثير، فالصوم زماني والحج مكاني. والصوم هجران للطعام والشراب وللمألوف من العادات، هجران، وهذا الهجران داخلي، يهجر هذه الأشياء يكف نفسه عنها. وهناك هجران آخر في الحج، ألا وهو هجران الأهل والوطن والمال والعشيرة والبلد، للذهاب إلى مكة لأداء هذه العبادة.
فكلاهما هجران للمألوف، الصيام هجران للمألوف والحج هجران للمألوف. ولذلك غير ملابسك وغير أعمالك، ولا بد أن يكون فيك شيء من التقشف والتزهد وظهور البذاذة على جسمك، لأنك في حج. الحج المترف ليس جيدا، الجيد هو الحج الذي فيه شيء من البذاذة والتقشف، ويحج الإنسان شعثا تفلا. نعم، يحج شعثا تفلا، يضحي في الشمس لربه، يخرج فيه تشده أمور الحج شدا. ولذلك سبحان الله ترى الحج مرحلتين، الحج يمر بمرحلتين. المرحلة الأولى مرحلة القوة، وهذه تبدأ من حين الإحرام إلى جمرة العقبة، فالمنعطف الذي يتغير فيه سلوك الحج جمرة العقبة. ولذلك تذهب أنت تأتي من منى، من الحرم على منى يوم التروية، أنت بإحرامك تحافظ على لسانك، تكثر التلبية، تكثر الدعاء والذكر، ثم تخرج إلى عرفات وتبقى حتى غروب الشمس في صعيد عرفات، ينزل الله عز وجل ليباهي بهم الملائكة. ثم بعد ذلك تتوجه إلى مزدلفة، تجد شيء من الخشونة والقوة حتى ترمي جمرة العقبة. جمرة العقبة تغير كامل للحج. يأتي المرحلة الثانية. طبعا ما الدليل على أن المرحلة الأولى للحج تتم بجمرة العقبة؟ حديث عروة بن مضرس الطائي حينما قال النبي صلى الله عليه وسلم: فقد تم حجه وقضى تفثه. هذه المرحلة الأولى. ثم تبدأ المرحلة الثانية، مرحلة الراحة والتنعم والأكل والشرب والجلوس مع الحجاج يعني الراحة معهم. كنت في عرفة مشغول بالعبادة، في مزدلفة مشغول بالعبادة، في قبلها مشغول بالطواف القدوم وسعي الحج إلى آخره، فتكون مشغول ومهموم. لكن بمجرد أنك رميت جمرة العقبة خلاص تجد السعادة والراحة والطمأنينة. ولذلك بعد جمرة العقبة حلق راسك، المس الطيب، البس ثيابك، وكمل مناسك الحج بهذا الشكل، فتجد راحة وسعادة وتذهب عنك التفث. ولذلك الله عز وجل قال: ثم ليقضوا تفثهم وليوفوا نذورهم وليطوفوا بالبيت العتيق. هذه المرحلة الثانية، مرحلة الأنس، مرحلة الراحة، مرحلة التنعم. أيها الأحبة، للحج مقاصد كبرى. المقصد الأول مقصد إيماني، الثاني عبادي، الثالث أخلاقي، الرابع تاريخي، الخامس طبيعي، السادس المنافع الدنيوية. صار عندنا 6 موضوعات نتحدث فيها عن المقاصد الكبرى للحج. المقصد الأول هو المقصد الإيماني، المقصد الإيماني، فهو أعظم مقاصد الحج، ولذلك شرع الحج. أما البقية فمكملات. المقصد الأول هو تحقيق التوحيد، ولذلك قال الله عز وجل: وإذ بوأنا لإبراهيم مكان البيت، في علاقة بين مكان البيت ألا تشرك بي شيئا وطهر بيتي للطائفين والقائمين والركع السجود. وقال الله تعالى في سورة الحج الآن أين من باب الفائدة، أين وصف الحج من أوله إلى آخره؟ ليس في سورة الحج. وصف الحج من أوله إلى آخره في سورة البقرة: وأتموا الحج والعمرة لله إلى آخر الآيات. فتوصيف الحج في سورة البقرة. أما سورة الحج فنزلت لأجل تأكيد الجانب العقدي، وركزت سورة الحج، وسورة الحج مدارها على مقصد من مقاصد الحج ألا وهو التعظيم. فالسورة من أولها إلى آخرها تركز على التعظيم، ثم مرت على الحج وذكرت التعظيم في الحج.
من أول آية: يا أيها الناس اتقوا ربكم إن زلزلة الساعة شيء عظيم يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت وتضع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد. وامشي في الآيات حتى تأتي إلى وإذ بوأنا لإبراهيم مكان البيت. ماذا قال بعدها؟ ذلك ومن يعظم حرمات الله تعظيم فهو خير له عند ربه وأحلت لكم الأنعام إلا ما يتلى عليكم فاجتنبوا الرجس من الأوثان. شفت ايش قال؟ ويتكلم عن الحج ربطه بالتوحيد. واجتنبوا قول الزور حنفاء لله غير مشركين به ومن يشرك بالله فكأنما خر من السماء فتخطفه الطير أو تهوي به الريح في مكان سحيق. ماذا تفهم من الآية؟ أن مدار الحج على تحقيق التوحيد وتأصيله وترسيخه في القلوب. تحقيق التوحيد وترسيخه وتأسيسه في القلوب. ولذلك فأساس الحج هو تحقيق الإخلاص والتوحيد. خذوا مثلا أول ما نهل بالحج قال جابر بن عبد الله رضي الله عنه، الحديث صحيح مسلم، حديث جابر في حجة الوداع، ماذا قال؟ فأهل النبي صلى الله عليه وسلم بإيش؟ بالتوحيد. الحديث صحيح مسلم. فأهل النبي صلى الله عليه وسلم بالتوحيد، يعني لبيك اللهم حجا أو لبيك عمرة أو لبيك حجا وعمرة. ثم تعالوا معي ندرس التلبية التي نقولها بعدما نحرم: لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. فكل التلبية من أولها إلى آخرها توحيد. ثم إذا أتينا إلى الطواف بالبيت والسعي بين الصفا والمروة وغيرها من المناسك نجد أن الأساس هو التوحيد. ولذلك إذا حج أحدكم برمج نفسك على تحقيق التوحيد وترسيخه في قلبك، لأنه هو الأساس. وذكرت لكم أن الشريعة قد عظمت الحج وعظمت أحكامه، وكان من مقاصد الشريعة في الحج التعظيم. والقاعدة عند المقاصديين، عند علماء المقاصد، القاعدة أنه إذا شرف الشيء في ذاته كثر الله شروطه. خذوا القاعدة يكتبوها: إذا شرف الشيء في ذاته كثر الله شروطه وكثر مقدماته. ودعوني أبين لكم كيف كان الحج أيها الأحبة. يأتي الإنسان إلى بيته، يهيئ نفسه في هذا الزمن، مثلا يحجز في حمله، ثم بعد ذلك والأولى به أن يكتب وصيته ويودع أهله، يهيئ أغراضه، ثم بعد ذلك يخرج متوجها إلى مكة. لأن الحج عظيم، وقف هناك برا بعيد على بعد 80 كيلو و100 كيلو، وقف وانزل في وادي وأحرم استعدادا لمقابلة الجبار تبارك وتعالى ولقائه سبحانه وتعالى عند البيت. إذن المرحلة الأولى في الحج منطقة المواقيت، هذه التهيئة الأولى. فيصل إليها الإنسان، يغتسل، يتطيب، يلبس الرداء والإزار، ثم بعد ذلك يتوجه ثم يلبي. جزاك الله خير يا شيخ، جزاك الله. ثم يلبي ثم يتجه إلى الحرم. إذن الدائرة الأولى انتهت ولا ما انتهت الدائرة الأولى؟ اكتب معي الدائرة الأولى المواقيت، أو اجعلوا الدائرة الأولى البيت، الدائرة الثانية المواقيت. وإلا فما المصلحة من المواقيت؟ ادخل إلى داخل الحرم، أحرم وامشي على طول على الحرم وطف وسعى. لا، تهيئة، كثر الله شروطه. النقطة الثانية: بعد أن أحرمت من المواقيت وأنت متجه إلى الحرم، عليك محظورات انتبه منها. أنت بتلقى هناك
تدعو الله وتتجه إلى الله وتقرب من الله عز وجل في محظورات انتبه منها. لا تلمس شعرك، لا تلمس أظافرك، لا تمس طيبا، لا تلبس مخيطا، لا تغطي رأسك، لا تجامع، لا تصد، الصيد ممنوع، مداعبة النساء ممنوع، تهيئة كاملة. كل هذه المحظورات دلالة على عظمة الحج، فيعظم الحج في نفسك جدا. شفت التعظيم كيف؟ فإذا وصلت حدود الحرم هناك تبات. طبعا أنا بتكلم عن السنة، أما الواقع غير السنة. الواقع اللي نعيشه مختلف. مفروض أنك إذا وصلت حدود الحرم تبيت، فقد كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا وصل الحرم سواء في عمره أو حج يبيت على حدود الحرم. فإذا قمت في الصباح اغتسل، ثم بعد ذلك يلبس إحرامك مرة أخرى وتدخل هنا الثالث. إذن الدائرة الأولى البيت، الدائرة الثانية أضيق وهي المواقيت، الدائرة الثالثة الحرم، الدائرة الرابعة المسجد، فتأتي إلى المسجد الحرام الذي الصلاة فيه 100,000 صلاة. تأتي المسجد الحرام الذي هو أعظم مساجد الله عز وجل، فتدخل هذا المسجد وتدعو بدعاء دخول المساجد وأنت في قلبك تعظيم لهذا المسجد، ثم تقبل إلى بيت الله. لو قلنا هذا بيت السلطان، بيت الأمير، لها هيبة في نفسك، فكيف ببيت ملك الملوك جبار السماوات والأرض؟ تأتي إلى البيت، وهنا المرحلة الدائرة كم؟ الرابعة، الخامسة، الدائرة الخامسة. فهذه 5 دوائر. هذه أهم نقطة في الحج، الوصول إلى البيت. طيب، ثم كأنك تحوم حول البيت لعله أن يفتح لك، فتقبل على ربك وتدور بالبيت وتجأر إليه: افتح لي يا رب. أنت لا تقصد فتح الباب لتدخل داخل الحجرة أو الكعبة، لا، أن يفتح لك في كل شيء. فأنت الآن قربت من بيت رب العالمين، بيت الله، وهنا تأتي العظمة. لو تخيلت هذا لانخلع قلبك. ومن باب الفائدة، فلب الحج من أوله إلى آخره الطواف. الطواف بالبيت أعظم من عرفة. طبعا عرفة ركن ما ننكر، مزدلفة كذلك، السعي كذلك، لكن أعظم عبادة تؤديها في الحج هي الطواف، وخاصة طواف الإفاضة. والعجيب أنك لو نظرت إلى الطواف في الحج لوجدته تبدأ به الحج طواف إيش؟ خلونا في المفردين بس، طواف إيش؟ القدوم، وتختم به الحج طواف إيش؟ الوداع، وفي وسط الحج طواف إيش؟ الإفاضة. فلماذا هذه العبادة تتكرر فتكون هي افتتاح الحج واختتام الحج ووسط الحج؟ لماذا؟ بل إن خروجك لعرفة لأجل طواف الإفاضة. أنت ليش خرجت العرفة؟ لأجل أن تعود، ثم أفيضوا من حيث أفاض الناس واستغفروا الله إن الله غفور رحيم، فإذا قضيتم مناسككم فاذكروا الله. هنا تفيض من عرفة متجه إلى مزدلفة، المزدلفة داخل الحرم، أما عرفة خارج الحرم في الحل، فتخرج إلى الحل لتعود إلى البيت. بعض الناس يتهاون في طواف الإفاضة الذي هو أعظم أركان الحج، وأحيانا ما يطوف، وأحيانا يخليه مع الوداع ومشي، فما تجد. ولو قال العلماء أنه جائز، وهو جائز، لكن كم قيمة طواف الإفاضة في نفسك؟ يعني عندك عرفة أعظم، عندك مزدلفة أعظم، عندك رمي الجمرات أعظم. ليه؟ لأنها جديدة عليك، دائما أنت تطوف، فما تدري أن طواف الإفاضة أعظم الأركان. طيب، ما الدليل على أن طواف الإفاضة أعظم الأركان؟ اسمع الأدلة. يقول الله عز وجل: إن الصفا والمروة من شعائر الله فمن حج البيت. ما قال فمن حج أو اعتمر، قال حج إيش؟ فجعل الحج ليش؟ لعرفة ولا للبيت؟
للبيت. خلاص، هذا الدليل الأول. الدليل الثاني: ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: بني الإسلام على 5، وذكر منها حج إيش؟ حج البيت، صح ولا لا؟ وصوم رمضان، حديث ابن عمر. والنبي صلى الله عليه وسلم ماذا قال؟ من حج هذا البيت فلم يرفث ولم يفسق رجع كيوم ولدته أمه. ماذا تفهم الحديث؟ أن الحج للبيت. فهذه الأدلة كلها تصب في أن الحج للبيت. فأنت إذا ذهبت لتحج فاجعل همك البيت، واجعل أكثر خضوعك وخشوعك وانكسارك وأنت تطوف بالبيت، لأنه هو أساس الحج. ومن باب الفائدة، وإن كانت فائدة فقهية لا دخل لها في المقاصد، نصيحة: إذا حج أحدكم فطف القدوم. نصيحة: إذا حج أحدكم طف القدوم. إن كنت متمتعا فأصلا لا بد أن تعتمر، وإن كنت مفردا أو قارنا حج القدوم. انتبه، لا تذهب إلى منى، أول شيء حج القدوم، وبعد مباشرة اسعى سعي الحج. وانصحوا بها الحجيج، انصحوا بها الحجيج، لأن كثير من الحجيج يحصل لهم أخطاء بسبب أنه ذهب إلى منى ولم يذهب إلى البيت. دائما البداية بالبيت. والنبي صلى الله عليه وسلم ماذا قال في الوداع؟ إذا نفرتم فليكن آخر عهدكم بالبيت. والخلاصة أن البيت بيت الله، وأنت قد أخلصت العمل لله، وأبشر إذا صدقت مع الله. من المسائل المهمة جدا علاقة الحج بالكفار. علاقة الحج بإيش؟ بالكفار. فسبحان الله، وجدت وأنا أتتبع القرآن والسنة أدور، وجدت فيه علاقة بين الولاء والبراء والحج. ففي سورة الحج مثلا ماذا قال الله تعالى؟ قال: إن الذين كفروا ويصدون عن سبيل الله والمسجد الحرام. شوف الكلام عن من؟ الذين كفروا. والمسجد الحرام الذي جعلناه للناس سواء العاكف فيه والباد ومن يرد فيه بإلحاد بظلم نذقه من عذاب أليم. إيش قال الآية اللي بعدها؟ وإذ بوأنا لإبراهيم مكان البيت ألا تشرك بي شيئا. فربط الموضوع الحج، ربطه بالحديث عن الكفار، واستمر يتحدث عن الحج عن الحج عن الحج، صفحتين في سورة الحج. آخر آية بعد أن انتهى منها ماذا قال؟ إن الله يدافع عن الذين آمنوا إن الله لا يحب كل خوان كفور. أذن للذين يقاتلون بأنهم ظلموا وإن الله على نصرهم لقدير. الذين أخرجوا من ديارهم إلى آخر الآيات. فهنا يتحدث عن الكفار وأثرهم. في سورة آل عمران: ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا ومن كفر فإن الله غني على العالمين. أدخل قضية الكفر في الموضوع. في علاقة بين الكفار والحج، علاقة عكسية. طبعا أنا برفع مستوى الخطاب، ترى يعني طلاب علم أمامي سأرفع مستوى الخطاب. هنا موضوع الولاء والبراء، فالولاء لله ولرسول المؤمنين والبراءة من الكافرين تتحقق في الحج. ولذلك كان النبي صلى الله عليه وسلم يتلمس ما عليه أهل الجاهلية من الشركيات في الحج وينفيها. كان الشرك قد انتشر واندس في الحج كثيرا. أذكر لكم مثال واحد على هذا الكلام، اسمعوا معي يا أحبة. الآن أتي لكم بالتلبيات التي كان يلبيها أهل الجاهلية. تلبية قريش الإساف: لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك إلا شريكا هو لك تملكه وما ملك. شرك. انظر إلى أثر الشرك في الحج في عهد الجاهلية. خذ الثاني: تلبية من نسك للعزى، أهل الطائف. ماذا قال؟ ماذا يقولون في تلبيتهم؟ لبيك اللهم لبيك، لبيك وسعديك ما حبنا إليك. تلبية من نسك مناه:
لبيك اللهم لبيك، لبيك لولا أن بكرا دونك يبرك الناس ويهجرونك ما زال حج ثج يأتونك إذا على عدوائك من دونك. خذ مثلا تلبية من نسك لهبل: لبيك اللهم لبيك إننا لقاح حرمتنا على أسنة الرماح يحسدنا الناس على النجاح. جهار هذا صنم من أصنام هوازن: لبيك اللهم لبيك، لبيك اجعل ذنوبنا جبار واهدنا لأوضح المنار ومتعنا بجبار. صنم ذريح هذا كان في اليمن. لبيك اللهم لبيك، لبيك كلنا كنود وكلنا لنعمة جحود فاكفنا كل حية رسود. وكان تلبية من نسك للشمس: لبيك اللهم لبيك، لبيك ما نهارنا نجره إدلاجه وحره وقره لا نتقي شيئا ولا نضره حجا لرب مستقيم بره. وهناك تلبيات كثيرة جدا تبين لك الشركيات الموجودة مع وجود أيضا التوحيد. والحج كان فيه من البدعيات والشركيات الكثير، فجاء النبي صلى الله عليه وسلم فنفاها. خذ مثلا: لم يحج النبي صلى الله عليه وسلم في السنة 9 ليمنع المشركين من دخول مكة، فبعث النبي صلى الله عليه وسلم أبا بكر أميراً على الحج، ثم أتبعه بعلي بن أبي طالب ليعلن في الناس أن لا يحج بعد هذا العام مشرك ولا يطوف بالبيت عريان. لا يحج بعد العام مشرك، خلاص. إذن في تصادم بين قضية الحج والشرك، في تصادم بين قضية المسلمين والكفار المشركين. ولذلك النبي صلى الله عليه وسلم نزل في مسجد الخيف، خيف بني كنانة، وقال: هنا تعاهدوا على الكفر. في حجته يقول: هنا في هذا المسجد تعاهدوا على الكفر. فكان النبي صلى الله عليه وسلم في حجه يستوحي قضية التوحيد وقضية الشركيات التي في الحج وينفيها واحدة تلو الأخرى صلى الله عليه وسلم. لا أريد أن أطيل في هذا فالباب فيه واسع. أيها الأحبة، ومن مقاصد الحج التوكل، وهو قضية عقدية تتعلق بالإيمان واليقين، التوكل على الله عز وجل. وكل من أراد الحج سيسافر إلى مكة، وفي هذا السفر اتجاه إلى مكة، وكان في الأزمنة القديمة على أقدامهم وعلى إبلهم، وكان فيه معاناة. قال الله عز وجل: وعلى كل ضامر يأتينا من كل فج عميق. فكانوا يأتون على إبلهم وعلى أقدامهم، فيمرون بالمهالك، وقد يهجم عليهم اللصوص وقطاع الطرق ويؤذون في دنياهم، ويا ما حصل من مواقف للمسلمين والحجاج بالذات من مصائب ومشاكل لا تنقطع. وفي زماننا هذا خف هذا كله، لكنه لا زال موجودا. فالمسافر لا يأمن، سواء كان في طائرة أو في سفينة أو في سيارة، لا يأمن، فهو على خوف، لكنه يتوكل على الله أنه سيصل إلى مكة ويعود بإذن الله عز وجل إلى أهله سالما غانما. فلذلك أيها الأحبة، الحج يصنع التوكل ويدعم التوكل والاتجاه إلى الله وتفويض الأمر إليه والاعتماد عليه. المسألة التي تليها أيضا تتعلق بالعقيدة. جمع الحج 3 حرمات: حرمة المكان وحرمة الزمان وحرمة الأفعال. وسبحان الله قال في القرآن: ذلك ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب. وبالمناسبة فشعائر ذكرت في القرآن 4 مرات، كلها في الحج وتوابع الحج، الهدي وغيره، في الحج وتوابع الحج. فهذا دليل على أن الحج من شعائر الله، هو شعار من شعارات هذا الدين العظيمة، وهي موسم كل عام يعود علينا، والبشرية كلها تتابع. والثاني كلمة مناسك، فالمنسك في القرآن والسنة لا يقصد به إلا الحج وتوابع من الهدي وغيره. قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له وبذلك أمرت وأنا والمسلمين.
أيها الأحبة، فهذا يدل على عظمة الحج وقيمته، حتى أنه خصه بأسماء خاصة وجعله شعارا من شعارات هذا الدين. هذا الجانب الإيماني أطلت فيه، أنتقل إلى الجانب العبادي. الجانب العبادي، كل عبادة لها حكم غير المقصد والمدرك. تكلمت في المدارك في البداية، الآن حكم. فمن حكم الصلاة الخشوع والخشية والخضوع والافتقار إلى الله عز وجل. وفي الزكاة من مقاصدها الجميلة مواساة، وهذه ثمرات مواساة الفقير وإعانة في هذه الدنيا. وفي الصوم كسر النفس عن الشهوات. وفي الحج الإقبال أشعث أغبر، والإقبال أشعث أغبر إلى الله عز وجل من مسافة بعيدة. وفي الحج شبه بيوم القيامة، ففي الحج الزحام الشديد. وفي الحج أننا نقبل إلى الله عز وجل ليس علينا إلا إزار ورداء فيذكرك بالعرصات. وفي الحج الاتجاه إلى الله عز وجل لا غيره، وتساوي الكبير والصغير، الغني والفقير، المسؤول والإنسان العادي، الكل متساوون أمام الله عز وجل، جاءوا إليه شعثا غبرا ضاحين كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. الحج مليء بالعبادات، فمن العبادات الذكر، وما أكثر الذكر في الحج. لذلك يا أحبة لفت انتباهي في السنوات الأخيرة في الحج ما الذي يحصل؟ نجد الناس بس قاعدين في الحملات يأكل ويشرب، شوية عصير وشوية سكريم، شوية فاكهة تفاح، وفطور وغداء وعشاء، وبعدين يمكن يدبل الغداء والعشاء والفطور بس، وسواليف. أين ذكر الله عز وجل؟ أين التلبية؟ أين التكبير؟ أين الدعاء؟ الثاني الدعاء. خفف من علاقاتك في الحج، تتعرف على ناس جدد وغيره. أكثر من صلاة الليل، فليلة 7 ويصبح 8، ليلة 8 ويصبح عرفة، ليلة مزدلفة، ليلة العيد ويصبح 11. ترى ما أغلب الحج الناس جلوس، استغلها في قراءة القرآن، في الصلاة، في الذكر، في الدعاء. فأنت تطوف تدعو، أنت تسعى بين الصفا والمروة تدعو، بل إذا صعدت على الصفا ورفعت يديك تدعو، على المروة ترفع يديك تدعو، عند رمي الجمرات ترمي الجمرة الصغرى ثم تتقدم عليها وتدعو، ثم الجمرة الوسطى وتدعو، ثم تنطلق بعد الكبرى. في عرفات معك من بعد الزوال، من بعد الظهر حتى تغرب الشمس، هذا أعظم وقت للدعاء واستجابة الدعاء. فقد نزل الله عز وجل إلى السماء الدنيا يباهي بأهل الموقف الملائكة، ثم بعدها تذهب إلى مزدلفة، فإن كان معك نساء وضعفة وتمشي الساعة 1:30 2، كثير من الحجاج على طول جهز أغراضه وعلى طول على القطار ولا على الباص، لا، وقف لك نص ساعة وارفع يديك واتجه للقبلة وادعو، هذه سنة مندثرة. صليت الصبح وقف بعد صلاة الصبح وبعد الأذكار وارفع يديك وادعو حتى تكاد تطلع الشمس، ثم اتجه. وذكرت لكم عامة مناسك الحج كلها دعاء، وهي فرصة، هي 7 أيام. إذا ضاعت 7 أيام في السواليف والضحك والنكت، فمتى إن شاء الله تهتم بالدعاء والذكر والعبادة والاستغفار والصلاة وغيرها. ولذلك أيها الأحبة الحج مليء بالعبادات، وخاصة عبادة الدعاء. عظموا الدعاء في الحج. المقصد الثالث، المقصد الأول الإيماني، المقصد الثاني العبادي، المقصد الثالث الأخلاقي. فالحج مبناه على التقوى، وهذا الخلق مع الله عز وجل. الأخلاق مع الله عز وجل أن تجعل الحج
لله عز وجل تحقق به ثمرة التقوى. ما الدليل؟ قال الله تعالى: وأتموا الحج والعمرة لله، وختم الآية فقال ماذا؟ واتقوا الله واعلموا أن الله شديد العقاب. ثم قال: الحج أشهر معلومات، فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج، وما تفعل من خير يعلمه الله. ماذا قال بعدها؟ وتزودوا فإن خير الزاد التقوى. متى قالها؟ في الحج، صح ولا لا؟ ثم ذكر الله عز وجل الحج حتى قال: واتقوا الله إن الله سريع الحساب. وقال: واذكروا الله في أيام معدودات، فمن تعجل في يومين فلا إثم عليه، ومن تأخر فلا إثم عليه لمن اتقى، واتقوا الله واعلموا أنكم إليه تحشرون. فوجدت أن مدار الحج كله على التقوى. حقق التقوى يا عبد الله في نفسك إذا حججت، اجعل أنك سترجع من الحج بالتقوى. والذبائح والهدي في الحج لأجل تحقيق ماذا؟ تحقيق التقوى. أيضا من المقاصد الأخلاقية في الحج شكر النعمة. الله أنعم علينا بالصحة والقوة، وبعضنا بالشباب. أنعم الله عز وجل علينا بالرزق والمال، أنعم علينا بنعم كثيرة جدا، والعقل والدين. أنعم علينا بالحج، ويحتاج الحج منا إلى أن نشكر الله عز وجل. فالحج شكر لنعمة الله عز وجل، وهذا من الأخلاق. في الحج مواساة للفقير. يمكن في هذه الأزمان ما تتضح بتلك الصورة الكبيرة، لكن في الأزمنة البعيدة من حج قبل 40 سنة و35 سنة كان يحج الفقراء، تجد فرصة للصدقة والتبرع وغيرها. في الحج مقصد شرعي عظيم كثير منا يتأفف منه، مع أني أرى أنه من أعظم مقاصد الحج. الزحام، يجد زحام في البيت، يجد زحام في الطرقات، يجد زحام في الوصول إلى مكة، يجد زحام في منى، يجد زحام في عرفات. بعض الناس ما يصل من عرفات إلى مزدلفة إلا على الفجر أو بعد الفجر. يجد زحام في رمي الجمرات. الآن الجمرات الحمد لله يعني واسعة جدا، في الزمن القديم كان لا موت. فزحام في كل مكان، زحام في كل مكان، زحام. هذا الزحام يبين لك معدن المسلمين، فتجد أن المسلم يراعي إخوانه المسلمين على يمينه ويساره. كل هؤلاء الملايين المملينة الذين حجوا يريدون من؟ يريدون الله والدار الآخرة. لماذا تؤذيهم؟ لماذا أضرب كذا حج يا حاج، حج يا حاج؟ ولا أخفيكم، في الزمن القديم أنا حجيت قبل 40 سنة، كان فيه ضرب وأذى وتكسير. في هذه الأزمان الأخيرة كأن الناس رهفت أخلاقهم ولانت طباعهم وحسن تعاملهم وارتقى مستوى تفكيرهم، فوجدت أن الكثير من الحجاج لا يؤذي أحد، زحام شديد ولا أحد يؤذي أحد. في الحرم عندما كنا نصلي في رمضان أو في غيره نجد أنك في زحام شديد ولا تجد إنسان يدفع إنسان، كل ما أحد ماشي في طريقه، ما في أي أذى. فهذا يدل على أن الناس فقهت. فمن مقاصد الشريعة في الحج، وهو مقصد عظيم يفرح به، ألا وهو الزحام، وهو يبين لك أخلاق المسلمين. وسبحان الله تجد أن عدة حجج ما يحصل فيها تدافع في 3-4 حجج إلا مرة في موقف في شارع ومات 50-40 بحسب التدافع الذي حصل في هذا الشارع. طيب وطوال الحج ما حصل شيء، والحجة الثانية ما حصل شيء، والحجة الثالثة ما حصل شيء. هذا دليل على ماذا يا حبة؟ على رهافة أخلاق المسلمين، وعلى أنهم بدأوا يعرفون آثار الخلق الطيب في الحج، ما يؤذي مسلم أبدا. وهذا الذي نتمناه والأولى بنا أن نرسخه. أيضا في الحج كبح جماح الشهوات، كبح جماح الشهوات. فالإنسان يشتهي أن يلبس ثوبا، ترى الإحرام يثقل على الإنسان، ما عليه ملابس تتعبه، أحيانا قد يحصل له تسلخات، أحيانا يحصل له إشكالات، الشمس قد تأتيه
في رأسه، فتجد أن الإنسان يصبر ويتحمل هذه الأمور، وأيضا يمتنع عن كثير من محظورات الإحرام. هذا هو كبح لجماح الشهوات. طيب كمل، أصلا كم باقي على الموت؟ كمل في كبح جماح شهواتك، خذ درسا من الحج. الذي يليه المقصد التاريخي. يقال أن الحج قد حصل للأنبياء قبل إبراهيم عليه السلام، هذا يقال. أما إبراهيم عليه السلام فهو الذي وضع أسس الحج، هو الذي وضع الطواف والسعي ورمي الجمرات والذهاب إلى عرفة والذهاب إلى مزدلفة والمبيت بمنى، كلها إبراهيم عليه السلام. بسم الله. ولذلك قال الله عز وجل في قصة إبراهيم عليه السلام وهو يبني وهو ولده البيت: ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك. ماذا قال بعدها؟ وأرنا مناسكنا. إذن من الذي وضع أسس الحج وقواعده؟ إبراهيم عليه السلام، هو الذي بين الحج. ولذلك لو رجعت إلى الصفا والمروة مثلا، هاجر عليه السلام عندما كانت تريد الماء كانت تصعد إلى جبل الصفا ثم ترجع إلى جبل المروة، ترجع الصفا المروة حتى 7 مرات، ثم سمعت صوتا فقالت اسكت، تكلم نفسها، فسمعت فجاءت إلى ولدها فوجدت أن زمزم بدأ ينبع. قال ابن عباس رضي الله عنه، الحديث صحيح البخاري، يعني هذه سنة من أمكم يا بني ماء السماء. لكن إبراهيم عليه السلام سعى بين الصفا والمروة في حجه. إبراهيم عليه السلام ذهب إلى عرفات، فالنبي صلى الله عليه وسلم كان خلف الحجرات الصخرات عند جبل عرفة، فبعث يزيد بن شيبان إلى قوم في طرف عرفة، فجاء إليهم فقال: إن النبي صلى الله عليه وسلم يقول لكم: كونوا على مشاعركم فإنكم على إرث من إرث أبيكم إبراهيم عليه السلام. ثم بعد ذلك رمي الجمرات من إبراهيم عليه السلام. فإبراهيم عليه السلام هو الذي رسى ووضع الحج الذي حجه النبي صلى الله عليه وسلم بالضبط. ثم بعد ذلك جاء العرب بعد إبراهيم عليه السلام وبدأوا يبدلون ويعدلون في الحج، وأدخلوا فيه النسي، وأدخلوا فيه الحمص اللي هم أهل البيت، والحلة اللي هم غير أهل مكة، وأدخلوا فيه بدع كثيرة جدا وشركيات. وكانوا يطوفون بين الصفا والمروة، الصفا عليها إساف، صنم إساف، والمروة عليها صنم نائلة، وحول البيت 360 صنم، وداخل 360 صنما، وداخل البيت أصنام، وفوق البيت هبل. ولذلك أبو سفيان في معركة أحد ماذا يقول؟ أعلو هبل، لأن الصنم كان فوق البيت هبل، وكان لونه أحمر. وكانوا يقدسون ويحجون، ولا يحج أحد حتى يمر بصنمه فيقدم له القرابين والنذور، ثم بعد ذلك يتجه إلى مكة. فامتلأت الجاهلية بالشركيات حتى جاء النبي صلى الله عليه وسلم فردهم على طريقة إبراهيم عليه الصلاة والسلام. أيها الأحبة، ومن مقاصد الحج الجانب الطبيعي، الجانب الطبيعي أو المقصد الطبيعي، وهذا يحتاج منا إلى تأمل. الحج هذا فيه عمق عجيب، وفيه آثار على القلوب لا توصف. لكن الحج مبناه، يعني أجعله أنا أسميه مما يسميه المعاصرون السهل الممتنع. وش الحج؟ مناطق الحج ما هي؟ أودية وجبال وحجارة، أودية وجبال. يلا خلونا نشوف المواقيت الخمسة التي حددها النبي صلى الله عليه وسلم. أودية، يلملم وادي، العقيق اللي هو ذو الحليفة وادي، الجحفة وادي، قرن المنازل أو السيل الكبير، اسمه السيل الكبير واسمه قرن المنازل وادي، ذات عرق كذلك. الآن أضافوا مثلا على حدود في الطائف وادي محرم، فتجد أنها أودية.
ثم تعال إلى حدود المشاعر التي في مكة، فبين عرفة ومزدلفة وادي عرنة، وبين مزدلفة ومنى محسر، بينها محسر، بل بيت الله عز وجل على وادي، والعلم الأخضر الموجود في المسعى أصله وادي، هذاك وادي ترى، فهذه أودية. الثاني الجبال، فتجد أن الجبال معتبرة، فعندك مثلا جبل الصفا وجبل المروة، جبل عرفة، جبل المشعر الحرام، العقبة الكبرى جبل، هي كانت بجانب جبل، فهي جبال، ومكة كلها جبال. وسبحان الله العظيم، جبال مكة سوداء ليس فيها أي جمال، والله لا ترى فيها لا جو مناسب وجميل ولا كجو أبها مثلا، ولا أشجار ولا أنهار ولا شيء. طيب لماذا؟ لأنك تأتي إلى الله عز وجل وتجد أن المتعة في الحج والله لا مثيل له، تسافر الشرق والغرب لا مثيل من المتعة في الحج. وكذلك حصى وحجارة، فالبيت نفسه كله حجر، بل أعظم ما في الحجر الأسود حجر، والركن اليماني حجر. وتأتي إلى رمي الجمار حصى، يعني ما فيه تطور وأجهزة، لا لا لا، فتجد البساطة هذه تؤدي إلى العمق هذا، فهي من السهل ليش؟ الممتنع. فجمال الحج أنه بالأشياء الطبيعية العادية، جبال سود، أرض مليئة بالأودية، فما بين أودية وجبال وحصى، هذا هو الحج. لكن سبحان الذي أعطى فيه هذا الروح. أيضا الحج فيه منافع كثيرة، والمنافع من عهد النبي صلى الله عليه وسلم إلى يومكم يستفيد منها أهل مكة، يستفيدون من التجارة، يستفيدون من كذلك في الجاهلية كانت هناك أسواق عكاظ وذي المجاز ومجنة، ثم جاء الإسلام فكانت حركة الحجاج حركة تجارية، وبعض الحجاج يحضر مع بعض الأشياء ليبيع فيها ويشتري، فالحج مليء بالمنافع الدنيوية. وفي الزمن هذا يوجد من ينتفع من الحج كمثلا المحلات، الفنادق، المطاعم، كثير أشياء كثيرة جدا، ففي حركة وفي حراك تجاري رائع جدا، وهذا شيء جميل جدا في الحج. هذه بعض مقاصد الحج الكبرى ذكرتها لكم، وأكتفي بهذا وأترك المجال لمن أراد السؤال. صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أحد عنده سؤال ولا أقوم؟ تفضل. السلام ورحمة الله. فسر يا إبراهيم، ما سمعت إيش قال، ما أسمع صوت. ها؟ الجري بين العالمين. النبي صلى الله عليه وسلم ماذا قال في حديث حبيبة بنت أبي تجراه؟ قال النبي صلى الله عليه وسلم كان يمشي ثم أتى إلى الوادي وقطع الوادي فيقول يا أيها الناس إن الله كتب عليكم السعي فاسعوا، إن الله كتب عليكم السعي فاسعوا، فهنا أمر مكتوم من الله عز وجل خلاص. والنبي صلى الله عليه وسلم وهو يجري في الوادي ماذا قال؟ لا يقطع الوادي إلا شدا. فسبب سعيه صلى الله عليه وسلم أن منطقة وادي، والوادي يمسك الأرجل ما يعطيك فرصة تتحرك، فيأخذه النبي صلى الله عليه وسلم سعيا وبقوة. وهناك احتمال قوي جدا أن هاجر عليها السلام كانت إذا تبطنت الوادي سعت، فيكون عندنا كم سبب؟ 3 أسباب. السبب الأول أن السعي أنه وادي، والنبي صلى الله عليه وسلم قال لا يقطع الأبطح، أنا قلت الوادي قبل شوي، لا غلط، لا يقطع الأبطح إلا شدا. والثانية أن النبي صلى الله عليه وسلم قال يا أيها الناس إن الله كتب عليكم السعي فاسعوا، حديث حبيبة بنت أبي تجراه.
الثالث أنه هناك احتمال كبير أن هاجر عليه السلام كانت إذا دخلت الوادي سعت بسرعة، لأن الوادي يؤخر الإنسان. هذه بعض الفوائد. نعم تفضل يا شيخ. طيب أقرأ الآية. قال فمن تعجل في يومين فلا إثم عليه. خلاص نقطة. ثم قال ومن تأخر فلا إثم عليه لمن اتقى، فجعل التقوى وزيادة الخير بالتأخر. وضحت الآن؟ نعم تفضل يا خير. نعم المذهب الحنبلي، وهذا هو الراجح طبعا، مذهب الحنابلة يرون أن الأمر للفورية، وبناء عليه فلو أن شابا عمره 16 سنة يملك مثلا خلينا نقول ورث من أبيه 1,000,000 ريال، بس عمره 16 شاب، يعني كم هو ثالث متوسط أظن كذا، أولى ثانوي ثالث متوسط، ما حج، بلغ وعنده الناحية المادية وعنده القوة الجسدية، فلم يحج يأثم. السنة الثانية ما حج يأثم. قال بحج إذا تزوجت وقد عمري 35 حجت، من عمره 16 إلى 35 وهو في إثم حتى يحج، لأن الأمر للفورية. أما مذهب من قال أن الأمر للتراخي كمذهب الشافعي فلا يؤثمونه. نعم ارفع صوتك. أيوة آثم لكنه مسلم، آثم لكنه مسلم. لكن لو أنه صمم ما يحج لا كافر. قال واحد أنا والله ما حج، ما أبغى حج. ولذلك ماذا قال عمر بن الخطاب؟ ما هم بمسلمين، اضربوا عليهم الجزية، ما هم بمسلمين. نعم يا شيخ. كيف يجمع بين المقصد الإيمان والمقصد الدنيوي؟ كيف يجمع بين المقصدين مع أن المقصد الدنيوي ربما يعلو أحيانا في قلب الإنسان على مقصد الإيمان؟ سؤال مهم ما شاء الله عليك. على كل حال يظهر والله أعلم هو الأصل هو المقصد الإيماني. هو ذهب من هنا إلى هناك لماذا؟ لأجل أن يتكسب؟ لا، لأجل أن يحج. وقال ما دام أنا حاج ببيع واشتري. فهنا جمع بين المقصد الإيماني والمقصد الدنيوي، لكن الأصل هو المقصد الإيماني. فإذا كان الأصل هو المقصد الإيماني فلا إشكال عنده، لكن الإشكال سيحصل له إذا كان ذهب لأجل التجارة وبعدين قال يا ولد أنا هنا سأحج، فهنا لا، أجره قليل جدا، قد يتأثر، لأن الأساس عنده هو التجارة وليس الحج. نعم. طيب خلاص أذان يا شيخ؟ ها؟ كتب بعد الأذان. تفضل يا شيخ. صلى الله عليه وسلم، الرسول صلى الله عليه وسلم حجة واحدة لظروف معينة، صح؟ يعني ما يستطيع حج في السنة الأولى من الهجرة، ولا الثانية ولا الثالثة ولا الرابعة ولا الخامسة ولا السادسة ولا السابعة ولا الثامنة ولا التاسعة، حج في السنة العاشرة ومات في السنة 11، ما أمداه يحج ولا سيحج كل سنة، فهذا عذر بائس. أيوة أنت اللي هناك، أيوة تفضل الله يسلمك يحييك. والله ما ادري ايش تقول، وقف عشان اسمعك. كل سنة يريد ان ايش؟ يغفر ذنبه وكذلك الرزق. التوحيد دائما ردد، التوحيد يمحو كل شيء، التوحيد هو الأساس. ذكرت أن لكل عبادة مدرك، أريد
مدرك، قم أنت، قم. أيوه مدرك الزكاة، لا آسف، الصلاة. إيش مدركها؟ الأفعال. أحسنت، جزاك الله خير. هذا كتاب مذكرة في أصول الفقه للشيخ الشنقيطي. تفضل تفضل يا شيخ. جزاك الله خير. سؤال ثاني ما دام معنا وقت. أنت؟ لا بختارك أنت، قم. لا اللي وراك يا شيخ. اسمح لي آسف والله. قلت أنا مدار الحج على البيت وليس على عرفة. طيب أعطني دليلين، واحد من القرآن وواحد من السنة. بني الإسلام على 5، حج البيت. والقرآن حج البيت من استطاع إليه سبيلا. ما شاء الله. لا ومشى قبل ما أدعيه واثق. جزاك الله خير يا شيخ، كتب الله أجرك. ما شاء الله. هذا روضة الأنوار. نعم تفضل. السؤال الثالث، هذا السؤال صعب شوية، يبغى له حافظ. شعائر الله ذكرت في القرآن في الحج فقط في 4 مواضع. أحد منكم متقنها؟ قم. الموضع الأول في البقرة، ايش قال؟ أحسنت، إن الصفا والمروة من شعائر الله فمن حج البيت واعتمر إلى آخر الآية. الموضع الثاني في المائدة، قال يا أيها الذين آمنوا لا تحلوا ولا الشهر الحرام ولا الهدي. كمل. أحسنت. الثالث في الحج آيتان. الآية الأولى هذه حرمات، ذلك ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب. أحسنت. الآية الثانية لا هو خليه يحاول. في الهدي والبدن جعلناها لكم من شعائر الله. ما شاء الله عليك، ممتاز. تفضل يا شيخ. ما شاء الله ما شاء الله، حفظ متميز صراحة. تفضل. السؤال اللي بعده، ذكرت لكم أن هناك بين الصوم والحج هجرانان. من يتحدث عنها؟ أنت ولا صعبة؟ ضابطها الهجران. الصيام فيه هجران والحج فيه هجران. تفضل. هجران الشهوات، وهو الهجران ايش؟ هجران المألوف الداخلي النفسي. أحسنت. والحج هجران ماذا؟ لا، هجران شيء آخر. أنت؟ الأهل والأوطان. أحسنت. تفضل يا شيخ، جزاك الله خير يا شيخ. تفضل. طيب السؤال الأخير، تقدر تجاوب أعطيك الهدية. ماذا قال النبي صلى الله عليه وسلم عن عرفات وعلاقة إبراهيم بها عليه السلام؟ هذا سؤال صعب شوي. طيب نشوف غيرك. أحد يحفظ الحديث؟ كونوا، من يكمل؟ قل. لا إيش قال بالضبط؟ كونوا على، لا أنت لا، اقعد. ها؟ كونوا على مشاعركم فإنكم على، قد أخذت جايزة أنت؟ ما أخذت؟ قم. كونوا على مشاعركم فإنكم على إرث من إرث أبيكم إبراهيم عليه السلام. هذا حديث يزيد بن شيبان في عرفات. جزاك الله خير. تفضل. الله يجزاك خير. كتب الله أجركم ووفقنا الله وإياكم إلى ما يحب ويرضاه. نكتفي بهذا وصلى الله على نبينا محمد. عندك شيء شيخ؟ هذه هدية لكم من الجامع. الله يكتب أجركم، جزاكم الله خير. الله يكتب. الله يكتب أجركم. طيبة ومباركة. الله يبارك فيكم، جزاكم الله خير. الله يجزاك خير. الله يجزاك خير. استر عليك، جزاك الله خير.
جمعية الدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بأبها. بالدعوة نحيا.